باش؟ خدامه في الطوموبيلات ديال المانع. ديال؟ ديال خدامه ال réception. réception ديالاش؟ تاع المانع ديال الطوموبيلات، la réception. شنو هو هذا المانع؟ اش كتقصدي بالمانع؟ عندنا حنا هنا معروفه، حنا عندنا معروفة الطوموبيلات ديال فلان مثلا، فهمتي؟ يعني خدامه في la réception. واخا، وانت فايته مزوجه؟ اه. فين، في قطر ولا في المغرب؟ في قطر. وعندك شي ولاد؟ عندي في المغرب. في المغرب. شحال د الاولاد تبارك الله؟ ثلاثه. خليتيهم وجيتي لقطر؟ وراه كنصرف عليهم، الا بركت حداهم ما غاداش نصرف عليهم. ما كنتيش تجيبهم معاك زعما؟ انا كنحاول باش نجيبهم عندي. مزيان، الله يسهل لك، مزيان. وانت حاليا هاد السيد اللي بغيتي تزوجي به شحال خصو يكون في عمره؟ ما عنديش مشكل في l'âge، يكون غا ولد الناس. يعني نجيبوا لك واحد عنده 90 عام تقبليه؟ لا، ما يمكنش. حيت ما عندكش مشكل في l'âge. لا، زعما يكون عنده ديك 45، 50، 46، بحال هكا. يعني حددي لي من الى تقريبا من 45. من 45 ل 51، 52. من 45 ل 52. من 45 ل 52. شنو هي الشروط، المواصفات ديالك في الراجل، الشروط؟ الشروط يكون خدام على راسو، راجل، ما عنديش، ويكون كيصلي، صافي. صافي. انت بعدا الحمد لله ما عندك حتى شي بليه بعدا؟ لا، الحمد لله. ايوا الحمد لله، هذا هو المهم. واخ الا كان شي اخ مهتم بالاخت مريم، عندها 29 سنه، مزوجه مطلقه وعندها ثلاثة د الاولاد، وهي خدامه الان في قطر، وبغات شي ولد الناس من 45 ل 55 ل 52، 53 سنة هكاك. الا كان شي اخ من 45 مهتم بالاخت مريم يكتب لي في التعليق، نشوفوه هنا في التعليقات. الا كان شي اخ من 45، من 45 سنه، من 45 سنه، نشوفوا هاد 45 سنه، اللي عنده من 45 سنه، من 45 سنة الفوق ومهتم بغى يتزوج. نشوفوا هاد السيد هذا. زيد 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 زيد، نشوفوا شي اخ مهتم ومعقول. نشوفوا هاد السيد هذا، بغينا شي اخ من 45 سنة الفوق، من 45 سنة الفوق. الا كان شي اخ من 45 سنة الفوق، نشوفوا هاد السيد هذا. زيد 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 زيد. خويا عثمان بغيت نطلعك اخويا، وكاين عندك compte privé. الا بغيتي تطلع حيد compte privé. اللي كيبغي يطلع راه خصو يحيد compte privé الاخوان. انا ماشي انت دير compte privé وبغيت تطلع، كيفاش غنطلعك؟ الا عندك من 45 سنة الفوق، تفضل طلع اخويا خالد. نشوف هذا السي خالد هذا قال لك انا طلع. اخويا خالد السلام عليكم. السلام عليكم سي رفقي، مزيان؟ بارك الله السي خالد، عشر مباركة. علينا وعليك، انت باش كتمنى ان شاء الله. الله يحفظك، VIP تحياتي. تفضل دير كاميرا ديك خويا. واخا مرحبا. انت عندك 45؟ لا، ما عنديش 45، عندي 32. وعلاش كتبتي 45 وهذا رمضان وتكذب؟ اقسم بالله ما كتبت 45. اييه، وانا علاش هزيتك؟ كتبت انا، ما كتبتش 45. هاكاك. كتبت انا. انت اختي اش بغيتي؟ لا. دير كاميرا، دير كاميرا نشوفوا. مرحبا. السلام عليكم السي الفقي. بخير. كي داير، كلشي مزيان؟ هو راه منين قلنا 45 عام قلتي انا قلت شكون اللي عنده 45؟ قلت غير انا، ما قلتش 45. ايوا انا راه هي هذيك. قلت انا عندي 32 عام. دابا واحد قال لك شكون عنده 45 عام؟ انا. هذيك انا اش كتعني؟ اش كتعني؟ اسمح لي السي الفقي. اش كتعني هذيك انا؟ اش كتعني؟ اسمح لي السي الفقي، لا حش. اش كتعني؟ اش كتعني؟ اش كتعني؟ اش كتعني؟ هبط هبط. هبط. 45 عام انا، هذيك انا راه كتعني اني انا 45 عام انا، هذيك 45 عام خاصك تقول لي لا ما تمشي انا، ماشي تقول انا. بغينا حنا شي اخ من 45 سنة الفوق، السيدة بغات تزوج بشي اخ من 45 سنة الفوق. حكيمة شكرا اختي. شي اخ من 45 سنة الفوق. نشوفوا هذا السيد هذا، نشوفوا هذا السيد هذا قال لي انا اطلع سيدي. نشوفوا هذا الاخ قال لي 45 40 عام، لا ها 45 عام. شوفوا هذا السيد داير 45. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سي الفقيه الله بخير؟ سي ميلود بخير، الله يبارك فيك. رمضان كريم. مباركة، الصحة واش ما والسلامة. تمنيتي علينا وعليك. الله يحفظك، الله يحفظك يكبر بك. خويا. شحال في عمرك؟ الحمد لله. 45. دير اخويا الكاميرا. مع الكاميرا مرحبا. الكاميرا باقا معطلة ولا؟ معطلة سي الفقيه، ما فهمتش الكاميرا من كنديرها. انا صيفطتها لك، اكسي دير enregistrer ولا حفظ. سي الفقيه بخير. السلام عليكم، تحياتي وعليكم خويا. السلام ورحمة الله وبركاته. اسمك الله. ميلود. سي ميلود، شحال في عمرك؟ 45 سنة. 45 سنة. في الزيت؟ نعم. في الزيت. نعم نعم. نعم. هو هرب. شتي كيصوموا ويصوموا. دابا هذا غتلقاه يقول اخويا صوم، اخويا صلي، والصايم. هادو هما اللي كيسولك والصايم، والصايم اخويا صايم، حل لسانك نشوف، ومات. ها تسرط ليه اللسان، هق مشى. VIP، تحياتي خويا VIP، تحياتي خويا العزيز، تحياتي ورمضان مبارك سعيد عليك وعلى الأمة الإسلامية. مشى، شتي تسرط ليه اللسان اختي. 45 عام، ملي جيت نقول لي شحال من عمر، شمن عام ما عرف ما يحسب فيها. ها نعم، ها هو انت كتشوهوا ريوسكم فابور، كتشوهوا ريوسكم باطل. دابا انت جالس لتحت مرتاح، ضارب تكون حط لي حطيتي شي دكيكه داتاي وجلستي خنستي وجلستي تفرجتي من التحت بلا ما دير هاد الشوهه في راسك. يعني دابا شوف منين يبداو يطروليو عليك، يبداو يديروا عليك الطرولات، ايوا هذيك الساعة تشوف راسك كيفاش غادي يكون. ها هو هادشي انا قلت لك، انا دابا انت طلعتي انت شوهتي براسك، هادشي اللي كاين. كان بامكانك ما تطلعش وما تكذبش. وهذا رمضان زعما اقل شيء بعد هذا رمضان غنلتزموا غير في هذا رمضان، في هذا الشهر بعد 30 يوم نحاولوا نلتزموا فيها ما نكذبوش. كتكذب اصاحبي وكون غير شي حاجة ما كذبتي على والو، على الباطل كذبتي. ما فهمتش اخويا، والله ما فهمت قسما بالله. فهمتي شي حاجة اختي؟ لا ما تفهمش، ما تفهمش. بغينا شي اخ يكون عنده من 45 سنة للفوق، من 45 سنة للفوق. والله تتسرط لي اللسان بالله. ها خويا نعم عافاك. يلا دخلت اخويا، عاود لي l'annonce ديال السيدة. سير ضرب راسك بواحد 400 الف تصرفيقه ديال الماء باش تفيق وتعرف راسك فين كاين، وجي خويا عاود دخل وشوف وصحصح وشوف ديك الساعة تعرفنا اش كنقولوا. بغينا شي اخ من 45 عام للفوق. السيدة راه بغات شي راجل من 45 عام للفوق، يكون معقول، يكون معقول. هذا هو اللي كاين. الا كان شي اخ من 45 عام نحاولوا نديروا واحد الفرصة اخرى. 45 سنة. تحياتي خويا، بخير؟ داير بخير، لاباس. كاميرا خويا. ممكن تصيفطها لي؟ لا لا بلاتي، انا نصاوب الراس. انا صيفطها لك، يلا accepter خويا. نصاوب الراس. Enregistrer حفظ. طالبه. كي داير السي الفقيه؟ بخير. شحال في عمرك؟ 53. 53. ما شاء الله. شنو سميتك؟ سعيد. السي سعيد منور تبارك الله. الله يكرمك، الله يحفظك. انا عجبني هذيك خاينه ديال قويله. هاكا، وحط لي التليفون تكي على شي بلاصة باش ما تبقاش تلعب لينا براسنا. هيا مرحبا. تبارك الله عليك. السي سعيد، شحال في عمرك؟ 53. 53 سنه. فين ساكن؟ طاليان. في الطاليان. عندك الاوراق ديالك؟ عندي الاوراق. خدام، الحمد لله، الامور ميسره؟ الحمد لله. دابا عندي infortunio، عندي infortunio. مزيان. وانت دابا حاليا، الله يشافيك بعدا، شافاك الله وعافاك. تنديرها ال bande. دابا قال لي الطبيب ديال الترويض تنديرها ال bande. الله يشافيك، الله يشافيك، طهور ان شاء الله. اللهم امين. هاد السيدة بغيتيها في المعقول؟ ان شاء الله الى كسب. وانت ما عمرك ما تزوجتي ولا كيفاش؟ لا، مجوج ومطلق. ها انت طلقتي بعدا؟ اللقص. عندك شي وليدات؟ عندي ثلاثه. تبارك الله. ساكنين معاك ولا مع من؟ لا، مع امهم. ما كيجيوش عندك؟ لا، مرة مره. هاكاك. ودابا انت حاليا بوحدك؟ لا، انا ساكن انا وصاحبي. هاكاك. وغتبقى هكاك ولا شنو؟ ضروري الا عاود تزوجنا ضروري غندير دارنا وحدنا. واخا سيدي، الله يسر الامور. واخا، هضر مع السيده، تفضل. السلام عليكم اختي، لاباس؟ عليكم السلام، الحمد لله. ماشي لاباس. مزيان؟ الحمد لله، الله يحفظك. بغيت نعرفك منين من المغرب؟ انا من كازا ولكن الاصل اسفي. مشرفين. انا اصل ديالي ولد شداس، اقليم خميسات. شرفين. ما شاء بارك الله. الله فيك. تنعيش في طاليان 25 سنه. تبارك الله. مطلق. 25 سنة في الطاليان. من 2000 حتى لدابا. تزوجت، طلقت، عندي جوج ولاد وبنيه. تبارك الله، ما شاء الله. الله يخليهم لك. امين. شحال في عمرك تبارك الله؟ عندي الكبير 20 عام. الكبير 20 عام، اي باقي صغار، ما شاء الله. والدري 17 والبنت 16. تبارك الله. وانت شنو الشروط ديالك اخويا سيدي؟ حيت انا الشروط دابا، انت واش ممكن تعيشي في طاليان وتبقاي في دبي؟ قلتي الامارات؟ لا، في قطر. اه، في قطر. الولاد ديالك الا ممكن الا جيتي هنا غادي تجيبهم معاك؟ لا لا، ما عنديش مشكل، يبقاو في دارنا. انا عنديش ماشي مشكل، انا عنديش مش مشكل. ان شاء الله. شحال عندك الولاد، شحال في عمرهم؟ الكبيرة عندها 14 عام. والصغير عندك ثلاثه؟ امم. في ثلاثة مع ثلاثة هما هذوك. مزيان مزيان. انا نبقى نتبعك دائما، عرفتي تعجبني والله العظيم. شي وحدين تبقى بحال هذا اللي بلوكيتي في الاول، يا طاف بغا تقلب له على سميتو تلف طار. ايوا لا اله الا الله. ولكن انت تبارك الله عليك معقول، ما شاء الله. بارك الله فيك، الله يحفظك اودي رفقي. انت هاد السيدة باغي تهلا فيها، غديرها في عينيك ولا غتحترمها وغتقدرها؟ انا اول حاجة انا عندي واحد الشرط، ما تحملش المرأة ترد عليا الهضره. اجي نقول لك، ولا ردات الهضره، لا ردات الهضره، اش كدير؟ ياك ما كتقلب الطبله؟ لا، تنهرب، ما بقاش نرجع. حيت كاين اللي كيهرب وكاين اللي كيقلب الطبله. لا لا، ما نقلبش، غادي يطلع لي الدم. هذه هو الوحيد عندي مع العيالات، ما تبغيش المرأة تهز عليا الهضرة. الحلاوة كتجي ديك الحلاوه، كيدير لها ديك الطبلة الطراق، كيقلبها ويخرج. لا لا لا، انا ما نبغيش غير يعني بحال تبغي تحكم فيا، هذيك مثلا ما بغيهاش مرة انا. هو هذيك باينة هذيك هو. لا، حيت كاين هنا كاين بخصوص هنا جات المراة هنا لاوروبا تتبدل، ما تبقاش كما كانت. غني. تعرفوا منا. ما عرفت، غني. وانت ال caractère ديالك كي داير؟ ظريف، حنين؟ انا ظريف. عصبي؟ حنين، تنضحك، اجتماعي، تنبغي نجيو عندي الضياف بزاف، يعني انا داري ديما عامره. اها، وانت كي داير انت في الشكل؟ انا في شكل. ولا انت كي داير؟ ظريف زعما ظريف؟ والله يتظريف، والله يتظريف. انت ماشي مزير ولا كت لا لا لا، انا غنضحك غنضحك. راه باينة ملي طلعتي انت تفرنس. والله. وراه انسان مزيان يكون، راه حق لك بقيتي باين صغير تبارك الله، ما باينش فيك العمر ديالك. وراه شي واحد تيكون يضحك والله ما تيشرب. هي طبيعة الحال. هذاك تيشرب هو تلقاه معقود غيفكر. انا والله لا عايش بخير الحمد لله. الحمد لله. كتصلي بعد الحمد لله الصلاة ديالك؟ انا نصلي تبارك الله، تنصلي من الحمد لله. من 94. ما شاء الله ما شاء الله. الحمد لله. وهاد السيدة صافي بغيتيها؟ ان شاء الله. المهم الشرط الوحيد اللي قلت له هو هذا. وانت غتردي عليه الهضرة؟ لا. غتحترميه؟ اكيد. وصافي. وانت شنو الشروط ديالك؟ الشروط ديالك شنو؟ انا قلت لك الشروط الراجل يكون في دارك. كانت ديال تضحكني انا بعدك خباك وعرفتي شنو، والله ما بقيت نتفرج في التلفازه ولا شي حاجة. وشحال هذيك الدري صاحبي قال لي اش تبقى دار لك ما عرفتش دار لك، قلت له ما عرفناش دارنا مقبول السيد وصحح هذيك. واخا وهاد السي، وانت يا اختي شنو الشروط ديالك؟ انا غيكون معقول وهذا يكون خدام على راسو صافي ما. وانت هاد النواره كلها ماشي معقول تبارك الله. باينة باينة. لا لا لا. شوف انا هي كنشوف الواحد، انا مع كثرة الناس كيطلعوا بزاف، هي كنشوفوا من الدقة الاولى كنعرف واش معقول ولا ماشي معقول. عندي صحاباتي من الخميسات كلهم الله يعمرها دار الصراحة، ناس الخميسات. بارك الله فيك. انا من واحد الخميسات، ماشي خميسات بالضبط، خارج خميسات. ما شاء الله. الله يعمرها دار. في طريق والماس. سي سعيد قرا لنا سورة الفاتحة سي. دابا ماشي ديال الزواج هذه، ماشي ديال الزواج هذه، باش هذه ديال العواشر ياك. ناخذوا الاجريه، احنا في شهر القران. بسم الله الرحمن الرحيم. الشيطان لعنو هو الاول، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله يلعن والدي، كون شديتو غنشد بوه نبقى نعطيها الراس. لا حول لا حول. تفضل تفضل. لا حول لا حول. يا عزيزتي والله ويدي راني متحرك الصحة. تفضل تفضل السي سعيد، تفضل تفضل. الله بخير على خير. تفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ما شاء الله تبارك الله أحسن الخالقين. واخا أول مرة تندير ال live، أول مرة. ما شاء الله عليك تبارك الله عليك. بارك الله فيك. قراي لنا انت اختي شي بركة. نقرا القران الفاتحة. اييه سورة الفاتحة، ماشي فاتحة، سورة الفاتحة. ولا قدرتي ديري شي زوين فوق منك احسن. احسن احتراما للقران، ماشي لينا حنا القران، حنا ما نسوى ما نصلحو. السي فقيه جا عندي، جا في بيرغامو، جا عندي الله يحفظك. انت حدا، انت في اوريو. وحدا اوريو. En serio. والله العظيم والله تعجبني وحقرب. انا والله شوف والله الا حبيتك في الله. الله يحفظك والله الا حفظك. وتندير انا اصلا تندير motard مع الدراري صحابي، عندي الدراري صحابي في كازا، عندنا groupe ديالنا تنديروا les motards كبار. شوف انا غندير لك abonné، وهذه شوف هذه امان ان شاء الله. بلاتي من هاد ال abonné ما بغاتش دار، صافي هاي درتها. انا درت abonné. انا عزيز علي اللحم ديال الغنمي. حنا عندنا العنزي. لا زعما خصك دير لي شي زرده تكون فيها الغنمي. واش هنا ولا لهيه؟ هنا. هنا ولا صافي، هي العنزي وهنا الغنمي. هنا الغنمي مع الشحمه. غنطلع نجيب لك من برغامو الطا. تشيطا الطا. تشيطا الطا. كاين شي واحد تيبيع الغنمي مزيان؟ كاين، تنمشيو ديما نذبحو تما وتنجيو. هو شوف، صافي. صافي. صافي، كاين، شوف، تكون الشحمه ديالو صفراء. لا لا، الصفراء لا، الصفراء غتكون شارفه، خصها يكون بيض. المهم الغنمي. انا ضد البقري، انا غنمي. انا عايش في العروبيه، ما تخممش. انا لا، انا ضد البقري، انا غنمي. صافي، تا انا عنزي، واني من بغيتي انت نديرو خويا غنمي. هو العنزي ما كاينش هنا. لا لا، سير كاين. كاين ولا كاين نديرو. ندير اللي شو اللي يعجبك. صافي مشات، تفضلي يا اختي، تفضلي. شوف. مرحبا. تبارك الله، المراة كيتنورت. هو تبارك الله ولا زوينه، والله الا زوينه. والله الا جا معاك الزيف، عرفتي راه شوف، اقسم بالله العظيم الا جيتي دابا احسن من الاول، جيتي تبارك الله ما شاء الله. فعلا الواحد من تكون مستور تيعطي النور، سبحان الله. اش بان لك، واش بصح ولا؟ لا لا، والله تبدلات من بدلت دارت الفوله. والله ما شاء الله عليك. زعما انا كون بالنسبة لي انا تبقاي ديما هكا. لا، انا ما كندير الزيف برا ديما غير وتبقاي دايرة برا ولا لداخل؟ ان شاء الله. ان شاء الله، باذن الله، الله ينورك بنور الحجاب. امين. تفضلي، يلا قرينا سورة الفاتحه، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. ما شاء الله عليك. ما تبارك شاء الله الله. عليك. بارك الله فيك، شكرا. وانتم قريتوا القران، ديتوا الاجر، وان شاء الله باذن الله، علاش لا، نشوفكم ان شاء الله في الحلال. ان شاء الله، ان شاء الله. درتي ليها abonné؟ انا عندي لا abonné، بلاتي سير بغا يدير. لا، لا. بلاتي. ديري لي تاتي abonné. ياك على هذيك الزايد، ياك؟ هذيك الزويد ها. Confirmer، OK. ناري ناري، بغى يدير abonné صدق هابط، وترى هذا شنو درتي لي abonné؟ درت والو. صافي صافي، بغى يدير abonné، شوف باش تعرفي تا هو، الله يتقبل منه. صافي، درتي لي abonné، صافي، الله يسهل عليكم والله يوفقك اختي، وتحياتي لك اختي، مرحبا بك اختي، مرحبا بك.